بطريقة اللي هي احترافيه. le rendement ديالك دابا ما كاينش. تقولش لي انا عندي. مرابط غتقول لي le rendement ديالك دابا، زياش غتقول لي. والله تتقولها. غير ذلك هو تقول لي. علاش؟ مالو ماشي بشر؟ مالو؟ لا، غيقول لك انا ما فهمتينيش. واسمح لي. غيقول لك انا لعبت في ال haut niveau وهذا، وانت تقول لي ما لعبتش. وراه واش هذا تكبر اصاحبي؟ هذا ولينا في التكبر. ايوا راه حيت كنشوفوا كيفاش وليتي عالي على الكره، انت وليتي عالي على الكره. الا جاوبك بحال هكا، الا جاوبك بحال انا لعبت في haut niveau، ترى الناس ما عرفت فين كانوا وطاحوا للارض. راه من تواضع لله رفعه. التواضع راه زوين. متفقين. على لي انا يقول لي بحال هكا، يقول لي انا بحال هكا ما يبقاش يلعب معايا. انا اي لاعب انا نكون انا مدرب يقول لي بحال هكا ما يبقاش يلعب معايا. شنو ال langage اللي هضرت معاك به؟ انا كنقول لك السلام عليكم، le rendement ديالك دابا هاد الايامات راه نازل. اسمح لي، راني غنبركك واحد بعض الايام. شوف كيفاش انا كمدرب وهضرت معاك. تقول لي انا لاعب haut niveau، ولا كنتي لاعب حتى haut niveau؟ حتى انا رانا niveau انا.